شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها من المراية، مين شادها شمال من يمين، وطن عواطر من تاني. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شادها شمال من يمين، وطن عواطر من تاني. مين تعب هالبلد زي سيارة بالطلوع، بدها دفعة ما في دفعة للبنزين، هو فوق نظرة الشاب بالعكس بس شايف ال vision. الكوميديا عندنا رسالة مش موضة عالتلفزيون. اختلفت البلدان بسبب دولة لسه بتلعب، العرب صاروا اثنين هي بتدفع ولا تتعب، مفلس oh my God اشي بفقع المرارة، السيجارة عنا بشكل تخيل يلعن هذا. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شادها شمال من يمين، وطن عواطر من تاني. مش ضايل كتير، مش ضايل كتير. كم سيارة صرنا مجركين؟ حسب الوراق اللي معي يعني 6 تويوتا و3 BM. يلا هاتي ماني طارق طارق. ايش بدك أنمي؟ هاتي فيات. فيات؟ هاي هدول الفيات انت حطيتهم لحال، يلا. يلا اختم، هيني هيني ها شد. ايوه صارت جاهزة، بس يسلم. وهي بس يسلم. وهي بس يسلم. ايوه هي خلصنا من الفيات. اسمعي في اوتي عندك في الزبالة طيها. زبالة؟ ليش راميها في الزبالة من غير شر؟ استعملت الحمام فيش محارم وقلت بسلك حالي بيها. قرف اللي يعرفك، قرف اللي يعرفك، خلص ناشي اياها هاي الاوضة، ناشي اياها ركبها. خلص ارميها. ضل شيء؟ ايش؟ بالعز. بس في وحدة نيسان، وحدة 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 نيسان. اختم لي اياها. لسامي جوز اختي. الله يخليك، والله انه الزلمة طيب، هاي إله بشكل شخصي مش للبيع، مش للبيع. للبيع. مجبرك له 40 سيارة. هاي إله بشكل شخصي، والله إله شهر بترجى فيه، حرام. أنا دافع من جيبتي، الدولة بتدفع. أيوة أيوة اختي، أيوة. بس استنى، هي ورقتها من مرة ثانية، أيوة تبعت الاستيراد، أيوة. أيوة. دولتها برايل. شو ضل علينا؟ شو ضل علينا؟ مين؟ أبو العز؟ أيوة. أبو العز. سامعك سامعك. سامعني؟ هلا روحي. روحي روح روح. شو مش عارفني روحي؟ روحي جارنا عارفك، روح. على العواف. هلا. بدي أقول لك هذا منذر أخوي تخرج من الجامعة. بتعرفه ولا منذر؟ بعرفه ماله؟ عاطل عن العمل. حرام الجلطات ماله؟ دبرته في مخبز على راس الطلعة، مخبز بين هلالين. اتكاتل هو والمعلم تبعه وطرده وطلع من الشغل بلوشي. باختصار شو بدك هلا؟ أنا بدي أقول لك إحنا اشترينا السيارة بدنا نسويها تاكسي. بدنا نجرب له إياها. طيب فوت فوت. ولا عليك أمر، الكرامية لإلك بتظبطنا أنت. كرامية؟ يا زلمة أنا بلعب بالدولة، أنا بدي كرامية. فوت فوت. روحي تعال تعال فوت فوت يا زلمة فوت. لا يكون أنت في وضع مش مناسب. إيه خذ لك وضع يا زلمة فوت. نعيما شوف لا يكون أنت يعني في وضع غير مناسب. شو شايف؟ هات يا أخوي اللحمة مع القشرة بتخاوي، هي زي الكردة قاعدة. شو؟ طب هات. أيوه. مبروك التاكسي. الله يبارك فيك. سلم لي على منذر. حمام الهنا. نعيما. نعم عليك. روق. طول شوي. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم العز. شكر الله مساءكم. اهلين اهلين ابو العز. الله اجركم. اهلين. رضم الله اجركم. الله يرحمه يا رب. الله يرحمه. ابوه ولي ساعة بعبط فيك؟ بابا تبعي. ساعة فكرته لا. اهلين ابو العز. انا اسف، كيف الشباب؟ الله يسلمك. اهلين. الله يرحمه الحاج. تعيش يا اخوي، تعيش. وقتيش اعطاها؟ والله امبارح اندعست بسيارة. في امل يرجع ونعنش؟ فال الله ولا فالك، الله لا يجعله رجع يا زلمة، عمره 95 سنة بتقول لي يرجع؟ اصلا اللي دعسه اعطيناه حلوان. يا سيدي الله يرحمه يا رب يرحمه. تعيش يا اخوي، تعيش. ابو العز. هذا الوالد امبارح قبل ما يندعس كان جايب سيارة اودي. مش مجمركة. فبعينك الله. بسيطة بسيطة. وهي صارت مجمركة. سلم ايديك. يلا طولوا شباب يلا. بيجوا ابو العز. حبيبي حبيبي ولا يهمك. حبيبي ولا يهمك. هاي صارت جاهزة. الله يخليك حبيبي. طول الغداء؟ ان شاء الله نص ساعة زمن. انا مش سائل عن الميت الله ياخذه، بس احنا بدنا نتغدى. حبيبي اذا في حدا يا اخوان بده جمارك يجي قبل الغداء، بجمرك الكل بنضل متغدين ومروحين. هلين ابو العز. حبيبي. ابو العز شو في؟ تلفون. هذه غبية رحت فيها. الو ابو شريك. لا نو سجن سلطة، بقول لك بتل ابيب انا بسبح بسبح. خذوني ساعتين بعدين اجوا جبات اسرائيلية، 3 جبات صاروا جماعة السلطة يرجوا تحت ومسك شردوا. الهوية اسرائيلية ما بيقدروليش. سلم لي على السلطة، قول لهم ابو العز قاهر اتاتورك، بدهوش يقهركم. سلامات حبيبي. ولا إشي قاهرني في الموضوع وفي كل القصة إلا الجاكوار تاعت سمورة حبيبتي، ما تهنتش فيها يا حرام. الله يجعلها لا تهنت سمورة، ما هي سمورة اللي كحلتني. مجمرك لها يوم جمعة، راحت قالوا لها يوم الجمعة احنا مسكرين، مين اللي جمرك لك؟ قالت لها أبو العز، أبو العز كحلتني. كيف ما خطرتش على بالنا؟ الله يلعن الشيطان. يلا أبو العز. بتحلها للقصة؟ لا بحلها. ابو العز اكبر من الحكومة. روح روح روح. ابو العز اكبر من الحكومة. توكل على الله. عمي روح روح روح. ابو العز اكبر من الحكومة. منيح يا عم، اكبر من الحكومة، توكل على الله روح. واكبر من السلطة. لا اله الا الله، وانت في كل رمضان بتنط لنا يا زلمة. خلص توكل على الله روح. توكل على الله انت. منيح، شعراتك زي اللي في رجلي. ابو العز اكبر من الحكومة ولا لا؟ اكبر من عمي روح الله يرضى. اكبر من الحكومة، اكبر. خلص توكل على الله روح. ابو العز اكبر من الجميع، اكبر من الامن والقائي ومن المخابرات ومن كله. ابو العز اكبر يا عمي، خلص روح. يا خالتي بديش اروح، روح انت. بدكم تروحوا الشعب وتضلوا انتوا؟ يلا يا عايد خدي روحي. الي ساعة بدور عليك، شو بتسوي هنا؟ شو بتسوي هنا؟ ابو العز اكبر من الحكومة، انا بتسجنوني عشان سارق شبشب شهر في الجامع؟ يا عمي ابو العز كان عند هيئة الفساد، احنا شرطة. ما انتوا كلكم من ام واحدة. يلا يا اخوي، مخابرات ووقاية كلكم واحد. روح خديه افقشي له بيضتين وخليه ينام. تفقش له بيضتين ان شاء الله بدي افقش صدرك هالكيت في ايدي. اطلع روح. ابو العز اكبر منكم ولا لا؟ عايد يا عمي اكبر يا عمي اكبر مننا يا عمي، اكبر مننا. اسمع، وصلتها معي لهنا، انت مش كل سنة تنط لي، مش كل رمضان تنط لي، الله يرضى عليك. شوف يا اخوي، انا من عن نفسي بناشد الرئيس ورئاسه الوزراء والتشريعي ان اشتغل يعني، والنائب العام يحبسوه، ريحني منه. دخله جوا. روحي ناشديهم غاد، روحي ناشدي الرئيس. بدي اتجوز عليك هلا، بدي اجيب مريم فارس اتجوزها، لم بجيبها لم شمل على الرخصة تاعتي. لا اله الا الله يا زلمة، روح روح. خلص يا زلمة روح. ابو العز اكبر من الحكومة. يا عمي اكبر. انا بتسجنوني على شبشب. انت بدك تروح؟ بديش اروح. احنا بنروح. وطركش التفتف التفتف، ما انا بعرفك مفطر، بتحكي انك صايم، بتدخنوا ورا الحمامات جوا عند الصنه، بتبكى تدخن، تحكي عن حالك صايم. والله لخلعك، لانه خلص طلير طلي اياه من راسي على الاخر، انا خلع جوا على الدار. استنى يا اخوي الله يرضى. والله لا اتجوز عليك مريم فارس، والله لا اجيبها عن طريق ريحه على الجسر، على الحمامات اللي تفحج، اقول لك والله لا اتجوز عليك محمد عساف. ولا عايزك من الحكومة. ابو العزك من الحكومة. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني. مين تعب هالبلد زي سيارة بالطلوع، بدها دفعة ما في دفعة للبنزين، هو فوق نظرة الشاب بالعكس بس شايف الفيزون. الكوميديا عندنا رسالة مش موضة على التلفزيون. اختلفت البلدان بسبب دولة لسه بتلعب، العرب صاروا اثنين هي بتدفع ولا تتعب، مفلس oh my God اشي بفقع المرارة، السيجارة عنا بشكل تخيل يلعن هذا. شوف البلد رايحة وين، مين مش شايفها بالمراية، مين شدها شمال مين يمين، وطن عواطر من تاني.